السلام عليكم حباباتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم غادي ندير لكم البابا تحضيرات شهر رمضان. هنا البابا كيما نقولوا تبغوا توجدوها قبل هكا، تجمدوها دسوها كيما هكا باش كيما نقولوا تشد لكمش الوقت، ديروها في congélateur. كي تبغوا ديروا البرقوق تجبدوا حبه، تجبدوا زوج. المهم تبعوا معايا الفيديو، ما تنساونيش ب les j'aime. كي تدخلوا تفرجوا ديروا j'aime. هنايا راني درت لكم وصفه في رمضان اللي فات، درت لكم البابا، بصح هذه الوصفة واحدة اخرى ماشي كيما هذه. هنا شنو غادي نديرو؟ عندي الحليب، ونجيب الحليب تاعي، نسيت كاع باش دوك نعمر الحليب ونجي. هنا الحليب الشيرات، شوفوا عندي هنايا كاس ناقص زوج صباع. هنا كيما نقولوا لا درتو بهذا الكاس هذا تاع ام وليد، هذا ديروا عند الخط هنايا، ماشي كاس معمر. هنا ندير شفتوا كيما قلت لكم ناقص زوج صباع، ولا درتو كيسان، المهم نقصوا زوج صباع. انا من عندي الكاس درت هنا عند الخط. هنا غادي ندير السكر، عندي زوج مغارف سكر كبار، زوج مغارف الخميره، مغرفه تاع خميره تاع الخبز هكا معمره. نخلط هادو، نخلط مليح، نزيد الزيت هنايا غير في هذاك الكاس، نزيد هنايا كيما نقولوا فوق الربع تاع الزيت، ماشي ربع، فوق الربع شوية. انا الاخرى الاولى درتها لكم بالدهان، هذه درتها لكم بالزيت هنايا، ماشي ربع، زيدوا غير شوية فوق الربع هنايا. وندير البيض، زوج حبات بيض متوسطين. زوج حبات بيض، نخلط هادو مليح مليح. هادي تجي كيما تاع المحلات وتجي بنينه. هنا اش غادي نزيد لها؟ غادي نعطرها بالمبشور تاع حبه تشينه، تجي بنينه. شوفوا الشيرات صدقوني بهاد المبشور تاع تشينه تجي بنينه بزاف. و la vanille، لها شوية تاع la vanille. نخلط هادو كاع ونجيب الفرينة تاعي. الفرينة هنا غادي ندير كاس الاول، كاس صفيها مليح كيما هكا. نجيب la spatule، نزيد هنا نص كاس تاع فرينه، وقرصه الملح نزيدها كاع، نديرلها شوية تاع الملح هكا، قرصة مليحة تاع الملح، ونخلطها. شو كي ساهله، ساهله بزاف هاد الوصفة تاع البابا، طلبوها مني بزاف كانوا يعاودوا لنا البابا، درت لهم هاد الوصفة ساهله. انا دوك نروح نجيب داك ال batteur ونخلط. دوك نوريكم القوام تاعها. لا خاصني الفرينة نزيد، خاطش البيض عندي شوية كبير. هنا عندي هذه تاع ال batteur، هادو العجانات هادو تاع ال batteur، غادي نخدم طاحت لي، غادي كيما نقولوا نخلط بهم غير واحد شوية. اللي ما عندهاش دير غادي ندير غير وحده بغاش تسقلي هبلتني هذه غير شوية. شوف اللي ما عندهاش دير بال spatule. المهم هذا شوف ال batteur زوج تاع ال fouet، وهادو هذا عجنوا بها كيما هكا خفيفة كيما نقولوا 5 دقائق هكا صاي. هنايا نقلعها، دروك نهود كاع هاد les côtés هنايا هاك. نشوفوا هنا القوام تاعها تجي خفيفة. هاد كيما نقولوا هاد البابا تجي خفيفة خفيفة بزاف. كما قلت لكم كاس ونص تاع فرينه. هنا اش ندير؟ دوك نغطيها نخليها تخمر. نروح نوجد كيما نقولوا les moules تاوعي، ندهنهم بالدهان والفرينه ولا الزيت والفرينه، نوجدهم. دوك نغطيها نخليها تخمر. وهنا نغطيها نخليها تخمر شوية. غطوها مليح باش تخمر لكم. هذه هي. هنا شوفوا خواتاتي صاي هي خمرت. هنايا شوفوا هنا كي خمرت، شوفوا هنا كي راهي. انا قلت لكم ما تكثروهاش الفرينة، هذه جات فيها قلت لكم كاس ونص تاع فرينه باش تجي خفيفة. هنايا دروك غادي نعمر. هنا راني موجده les moules تاوعي هما هادو، كاين هادو تاني تجيبيهم شابه تاع بكري كانوا يديروا بهادو، وهادو دروك درت لهم الدهان والفرينه. نعمرهم في la poche، راني موجده la poche نعمرهم في la poche. هنا باش ندير في la poche jetable هادو نعمرهم شي مغرفه خير. هنايا عمرهم كيما هكا في la poche. دوك نوخر هادي نجيب المقص. هنا نطبها هنا غير كيما نقولوا ماشي هكا. هنايا ما تعمروهاش بزاف الشيرات كيما نقولوا، ضربوا غير هكا دوره غير هكا هكا، خاطر غادي تزيد تخمر غير دوره واحدة هكا تزيد تخمر. غادي نزيدو نشربوها. هنا تاني في هادو غير هكا النص. ولا تبغوا تعمروا بالمغرف، هادو عمرهم غير بالمغرفه، بصح هادو كيليق لهم ولا كيسموه la poche. دوك نزيد نعمرها نكملهم كاع. هنا صاي شوفوا خواتاتي راني عمرتهم كاع. هنا كيما نقولوا جاوني هادو 10 وهادو 3 وربع غير خبطوهم كيما هاك، خليهم يتخمروا هكا، خليهم يتخمروا خبطوهم كاع. دوك هادوك déjà راهم يخمروا. نشعل الفرن نوجده يحمى هيا باش نطيبهم. دوك نغطيهم نخليهم يخمروا شوية ونطيبهم ونرجعوا ان شاء الله. هنا غادي نطيب الشربات. هنا اش غادي ندير، عندي هنا كاس تاع سكر، هنا كاس اللي عندكم، غادي ندير معاه هنايا زوج كيسان تاع الماء. زوج كيسان تاع الماء، نزيد ندير معاها tranche تاع الشينه تجي شابه تعطيها بنه شابه. دوك نديها كيما نقولوا كي يبدا يغلي نحسب لها 10 دقائق ونطفي عليها. وكيما نقول لكم شوفوا toujours les babas يا تكون هي باردة ولا كسموه شابه تطبخ، يا تكون هي حامية حامية وشابه. انا نبغي ندير كيما نقولوا نطيبها كاع خليها تبرد normal، والشابة تكون حامية تنتفخ غاية تجي خير من اللي كيما نقولوا تكون هي حامية وشابات باردة. انا هذه هي الخدمة تاعي تاع les babas. نتوما تبغوا ديروا كيما تعكسوا. انا دوك نديرها طيب تخليها طبخ، نطيب baba تاعي déjà راهي خمرت لي، دوك نوريها كي خمرت. هيا شوفوا هنايا كيما قلت لكم كي طيبوها خلوها تبرد، ديروها في boîte كيما انا عندي هاد la boîte وين راهي، ماشي نديرها في بلاكار هنايا كيما هكا. des boîtes هادو شابين راهم يباعوا مش غاليين كيما نقولوا. ديرهم فيلميو الحبة هكا في papier film بوسات، وديروا كيما نقولوا زوج هنا زوج هنا، وبلعوها وديروها في congélateur. كي تبغوا كيما نقولوا تجبدوا توجدوها كيما نقولوا للبرقوق، جبدوا حبه ولا زوج، جبدوهم بكري خليهم يذوبوا، وتكونوا كيما نقولوا الشربه تاعكم ثاني توجدوها، تبغوا تدسوها ثاني ما تخسرش الشربه، ديروها في قرعه وديروها في فريجيدير تقعد هكا ما تحماض ما تخسر ما والو، تقعد هي. عاودوا حموا غير ديك الشربه تخلوها تطبخ مليح، ودخلوا ديك الحبة تاع البابا وخلوها تشرب، تجي ما شاء الله. ديروها شوية لوز effilé ولا شونتي ولا حاجة اللي انا غادي نكونسوميها البابا، ما غاديش كيما نقولوا ندس، غادي ندس النص في ال congélateur، واحد 4 حبات ولا 5 غادي نوخرهم نسحقتهم، غادي ندير بهم محشيه البرقوق. هذه هي. دوك نطيب الشربات ونطيب البابا ونرجعوا نشكون نكملوا ان شاء الله الفيديو. هنا شوفوا خواتاتي راهي خمرت لي. هنايا شوفوا راهي ضعفت شوية، ما تخلوهاش تخمر كاع طفيل تخسر لكم، خلوها تطلع غير شوية. دوك كي ديروها في ال four تزيد تطلع تخمر مليح. وراني شاعله ال four تاعي دوك نديرها طيب. شوفوا هنايا دوك نديرها طيب صاي. هنا شوفوا خواتاتي البابا تاعي راهي طابت، شوفوا هنا كي طابت حمراء جات ما شاء الله. شوفوا هنا حامية، دوك نخليها هنا راهي تبرد والشربات تطبخ غاية وندير فيها. دوك نكملهم باقي واحد شوية تاع العجين، دوك نزيد نعمره ونطيبه. ولا هنا تبغي الا عندها les moules بزاف دير خطره واحدة كيما نقولوا 20 حبه تاع ال moule هكا ديرها خير من اللي تقعدي طيبي وتعاودي. دوك نخليها تبرد شوية ونرجع نشربها ان شاء الله. صاي خواتاتي هنايا شوفوا هنايا الشربات، شوفوا هنايا راهي حامية. هنا زدت طبختها شوية، و les babas تاوعي راهم باردين. شوفوا هنا هذيك التشينه، شوفوا كي تمد ديك la couleur تجي ما شاء الله. هنا دوك نقلعها هذه شوية دروك. هنايا شوفوا هنا كي راهم طايبين، انا نبغيهم طايبين غاية هكا يجوا حمرين شابين. دوك نبدا نشرب فيهم، خلوهم هنا يشربوا. دوك يشربوا الحبة تبدا تزيد. هنا اللي تبغيهم كبار، كاينين les moules كيما هكا كبار شي، بصح كيما نقولوا كي دير في الطبسي تاع البرقوق تجي حبه فروز تجي شابه متوسطه، ما تجيش كيما نقولوا كبيرة بزاف. كاينين les moules كيما هادو هما يجوا شوية كبار عليهم، انا نبغيهم بهادو. دوك تشوفوا الحبة تزيد تكبر، تخلوها تشرب كيما هكا. شوفوا هنا راه طابخ، راه حامي. نزيد هادي انا غادي ندير غير هادو غادي ندسهم في ال congélateur، هادو مع الاخرين اللي راهم يطيبوا هكا. دوك نخليهم يشربوا. هنا دروك غادي نفيلميهم كما كتشوفوا معايا. هنا غادي نغلفهم هكا، ديروا قدبوا بزوج حبات كيما هكا، ان شاء الله راكم تشوفوا هادو يشربوا. هنايا نغلفهم هكا في فيلمهم ولا ديروا في بورصة ولا كيما هكا، كيما نقولوا تبغوا تجبدوا حبه تحطوها هكا ونعمروهم في ديك la boîte، كتو هكا هكا وحطوهم هنايا. شوفوا هنايا هكا، هنايا كيما نقولوا تجيك 4 حبات ولا، وبلعوا la boîte كيما هكا. شوفوا هنا بصح شوية خلوهم يبردوا مليح باش ديروهم وديروا في la boîte. كي تبغوا تحلوا القابصه جبدوا وحده حطوها هكا ماشي لاصقه، ولا جبدوا زوج ولا، المهم هذه هي. انا دوك نديرهم كاع في ونعمرهم في la boîte، وعندي boîte واحدة اخرى وندسهم. رمضان تجيني خدمة ساهله، وكما قلت ما تضليش غير تعجني وتحطي والوقت ما عندكش. صاي هادو شوفوا خواتاتي، شوفوا هنا كيشربوا، شوفوا هنا الحبة قداه ولات، شوفوا هنايا كيشربوا. دوك نقلعهم هكا نخليهم يبردوا هنايا. شوفوا الحبة قداه ولات كيشربوا، surtout كي ديروهم كيما نقولوا ديروها حامية، شربات حامية. ننصحكم ديروا هاد الخدمة خير من اللي ديروا كيما نقولوا هما حاميين، يبردوا لكم بالخف وما يشربوا لكمش الشربات. هذه هي. شوفوا هنايا والتزيين هنايا كيما نقولوا ديرهم غير la chantilly، هنا des rosaces على شونتي، ولا كيما نقولوا ما تبغوش ديروا la chantilly ديروا غير nappage شوية كاكاو effilé من الفوق ولا المهم اللي عندكم. دوك نقلعهم الشيرت نخليهم يبردوا غاية الغاية، نطلع la chantilly ومن بعد ان شاء الله نوريه لكم واجدين. هنا شوفوا صاي خواتاتي راهي طابت هنايا، راهي بردت. هادو اللي قلت لكم انا غادي نسحقهم غادي نديرهم. شوفوا هنايا راني طلعت la chantilly هنايا ندير لها غير des rosaces هكا في الوسط هكا هكا، وانتم زينوها ديروا لها les fraises، ولا انا ما عنديش les fraises. هذه هنا ثاني ندير لها غير كيما هكا. دوك نكملهم كاع. صاي خواتاتي البابا تاعي واجدة. شوفي هنايا كي جات شابه وجات مشربه، ودرت هذيك la chantilly. هنا اللي عندكم تبغوا ديروا les fraises، انا ما عندي لا les fraises ما بقى لي والو، درتها هكا simple، وانتم ديروها كما قلت لكم. هنايا راني دايرتها في les boîtes. شوفوا هنايا كما قلت لكم هنايا دسوها ديروها في congélateur. كي تبغوا ديروا حبه جبدوا بالحبه ولا بالزوج ولا كيما نقولوا كيما طلع لكم. ولا كيما قلت لكم ديروا غير الشربات، خلوها طابخه وجبدوها من قبل هكا دو في ال congélateur وديروها تشرب وحطوها. هذه هي. شوفوا هنا شي جربوها، الريحة تاعها والبنه ما نقولكمش الشيرات جات ما شاء الله. هنا شوفوا هنايا غادي نقسم لكم هنايا. شوفوا هنا، شوفوا هنا كاين مشربه جات روعه روعه الشيرات. شوفوا هنا كي جات، شوفوا عملنا ديك la chantilly جات شابه. غادي ناكل هذيك واحد البنه surtout مع تشينا شي. جربوها وحطوا لي في ال commentaire. وهذا هو الفيديو تاع اليوم الشيرات، ما تنساوناش بال j'aime وحطوا لي في commentaire شوية commentaire شابين، وفيديو جاي ان شاء الله. مع السلامة.